عبد الظاهر، عبد الظاهر جوم. ايوه نعم حبيبتي نعم. اسمع، ميتة مرتك هتحبسني جوا بيتي. اشتغل الدباب يا ابوي. مين اللي يقدر يحبسك؟ صاحبة البيت والمكان وصاحبة كل حاجة. اقولك انت وهي، انا اقعد في بيتي زي قلتي؟ لا، اكل وحدي واشرب وحدي ولا حد يكلمني؟ عايزين اموت؟ مش هموت. لا لا، بعد الشر عليك يا حبيبتي. صلي على النبي، صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. عايز اروح جناين امي اقعد هناك، ينفع ولا ممنوع؟ ينفع حبيبتي ينفع، وحاجي معاكي كمان. واللي جرك دي لو ما اختصرتش عني وخلت العيال يكلموني هولع فيك يا سلطنة، فاهمة؟ ليه يا اختي ليه تولع فيه؟ روح يا حبيبتي وخد اخوك يا حبيبك معاك. يلا روح، وروح اقعد في الجناين. تعالي تعالي يا حبيبتي، تعالي تعالي اوصلك. يبتلكوا بحنشمك في انتو الجزر، يحني منكو. انا مسامحك يا احمد، وان كان على الفلوس في داهية، انا زعلي بس انها كانت من وراي. وايه اللي خلاك تسامحني؟ الانتخابات زي العين، ما ينفعش تاجي واحنا بعاد عن بعض. يعني عايزني شريك ولا اخو؟ الاخو شريك طول العمر يا احمد، والشريك شركة وتفض. كل اللي يطلع بالنص. ماشي يا ولد ابوي. لازم تعرفي انك اغلى عندي بالدنيا كلها. عندك شغالي يا عبد الظاهر، كنت سبت اخوك يمشي كده. هو اللي عاوزك دي يا حبيبتي، وحياتك انت هو اللي عاوزك دي. تدور عليه، ترجعه، تبقى حنين، نتلم كلنا مع بعض وما نتفرجوش ابدا. حاضر. الله يرحمك يما، كل ما اجي هنا افتكرها. عمري ما نسيتها. ألف رحمة ونور. أنا مش ظالم يا زينب، أخوك خد حقه أكتر منه. ومتى اللي بين الإخوات حقوق يا ولد أبوي؟ اللي بين الأخ وأخوه أمه وأبوه، حتى لو عظم في تربة، يرضيك عظمهم يتوجع؟ وجع عظمهم في زعل الأخ من أخوه. أيوة، وإنت إيه اللي مزعلك؟ نفسي أعيش زي كل البنات، نفسي أتجوز، نفسي أخلف وأربي عيال وأبقى أم. تتجوزي وتخلفي وتبقي ست البنات، لكن اللي يستاهلك. وبعدين هو يوسف واحمد مش عيالك برضو؟ لا مش عيالي يا عبد الظاهر، دول عيالك انت. صارحني يا ولد ابوي، انت صحي معاوزنيش اتجوز؟ ليه؟ ريحني. مين قال؟ ما حصلش. بس انت امانه، وأمانة غالية قوي، أديها لأي حد؟ لا، للي يصونها. أيوة، للي يصونها. يعني لو جاني عبد الظاهر حد زين وأنا قلت موافقة وعايزاه، هتوقف تاني قبالي وتقولي لا؟ لا ما قولش. احلف. من غير حلفان يا بنت أبوي، من غير حلفان. أصلك ما تعرفيش أنا أحبك قد إيه. عقلي مش مصدق إنك ممكن تبيت البيت راجل تاني، ممكن أقتله. فاكرة وإحنا صغيرين لما قلت لأبوي عايز أتجوز زينب وضربني؟ فاكرة. من يوميها زينب وأنا مش شايف حد تاني ممكن ياخدك مني. ليه؟ مش بالحلال وأمر ربنا؟ أيوة بنت أبوي. انت حلفت. حلفت يا ست البنات. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. اسمع جمال، انت فاكر جنين زينب؟ ايوه يا خواجه. ليه؟ انا عاوز يروح جنين زينب. وايه عاوز جنين زينب وهي ما فيهاش زينب يا خواجه؟ ممكن حبيبي هو يكون هناك، وحتى لو هم سنات انا يشوف مكان زينب كان فيه. هتعرف تنط السور يا خواجه؟ لا انا مش هعرف انط السور حبيبي. طب هتعرف تضرب الثلاثه الغفر لحسين الجنينه؟
ولا يضرب غفر هبيبي. طب الديبة اللي والدة ديبة هتقدر عليها؟ كل دي في جنان زينب كمان؟ ايوه امال. امال انت واطفال كان يخش كيف كمان؟ هنتزروج وزرويك. خلاص انا كمان يا زروج وزرويك دي. ربنا يستر وتكون التعبين بلعة. تعبين ايه اللي بلع؟ يعني التعبان لما يكون بلع حمامة ما يهوبش ناحيتنا ابدا. ان شاء الله تبان بلع حبيبي. يلا. انت لسه عايز يا خواجة تروح؟ حبيبي انا لازم يشوف زينب كمان. لازم يشوف زينب. حظك حلو الباب مردود رد. الزهر والله يا جوه. يا رب حبيبي يا رب. في ريحه جميل كمان. والمصحف كانت هنا. والمفرش بتاعه هو يا خواج. ليه هو مش هنا حبيبي؟ ما لحقناش يا خواج. يلا يا قعر الحل. اتحكي يا خواج. لم الفرشه واقفل الباب قبل الديبه وعيالها ما يطوروا علينا. خلص يا دي انت هتديني اوامر ولا ايه؟ ما تلم انت. اقفل خشمك وقدام مصلحه. انت تدبيت ولا ايه؟ لم يلا. خد البتاع دي. استنى واحده واحده. ايه ايه واحد الدرع يا خواج الدرع. هذا يا حبيبي انا مفيش وقت عندنا. لو قفشونا هيبقى غلطين. ما تخافش يا حبيبي ما تخافش يا كمان. قفلوا علينا يا خواج. يعني ايه يا حبيبي؟ يعني اتحبسنا جوه الجناين يا خواج. ما تخافش كمان. ما خافش كيه والديابه والتعبين. حبيبي هم يقولوا كده عشان اطفال يخاف. بس مش في ولا ديابه ولا تعبين. لا في. لا مش في. لا في. هتجرمنا يا خواج هتجرشنا يا خواج. ما تخافش كمان ما تخافش كمان ما تخافش. ما خافش كيه يا ريتني ما ودك ولا ديه. اسكت كمان اسكت. يا هي يا كادر فك يا أسرى عبد الكادر. يا هي يا كادر فك يا أسرى عبد الكادر. يا هي يا كادر فك يا أسرى عبد الكادر. هو احنا خرجنا كيف يا خواج؟ انا مش عارف حبيبي. ممكن احنا الصوب على ديبه سابنا امسي. يلا كمان يلا. افتح يا مرة افتح يا ابني وجعتني. افتحي يخرب بيت ابوكي. ماتت المرة الحزينة دي ولا ايه؟ افتحي افغارة. كملها معايا بالستر يا رب وتجويني. انا مش حامل خط البيبان. شفت اخوكي؟ ماله؟ لا راضي يخلينا نروح لحميدة ولا شيء حد يجيبها. يرضي ربنا؟ لا ما يرضيش. خلاص أنا هكلم. ليه سنة شفتهاش؟ كني رميتها رمي. وأنا توحشتها والله. أمال يا زينة؟ ما هي زي بيتك برضو. كي زي بيتي؟ حميدة زي بيتي؟ ده الفرق بينا بسيط. يعني أنا اللي زي أمك يعني؟ وانت صغيرة يا سلطنة. ده انت كبير هنكدبوا على ربنا. كبيرة قد امك يعني؟ يعني مقاربة لها. يخيبك وانا اللي عشقيلك قلت عاقلة. خلاص مش هقول لعبد الظاهر. لا قولي له يا زينب هو يسمع حديثك. وانت مالي كرهاني ليه؟ كرهكيش والله صعبانة علي. مال وجمال وعقل خفيف. أنا عقلي خفيف؟ خفيف حلو يعني على كدك مش مفيش خالص. لا ماشي. فاكرة يا سلطنة قعدتي كم سنة بعد ما ولدتي حميدة ما خلفتيش؟ كتير ياجي 15 سنة. وكان عبد الظاهر حيطلقني حاصل. وجيت لمين وقلتي له ادعيلي؟
انت وجاه يوسف وراه احمد. امال قلة الاصلع على الكيف عندك ليه؟ بقول لك ايه يا بنت، هتذليني؟ تقولي لاخوك ما تقوليلوش براحتك. هقوله يا سلطان، هقوله. ارسلت كمان في طلب يا خواجه، خير؟ بص يا مولانا افندي، انا عاوز يطلب منك حاجه بس انت ما يدك. انت ممكن يوافق، مسمي يوافق، انا ما يزعل، بس انت يتك انا يزعل. خير يا خواجه ولا ما اضحك؟ تفضل. انا عاوز يقول شعر عربي. شوف انت يتك اهو، شوف اهو شعر عربي مرة واحدة يا خواجة. مرة واحدة، مرة اثنين، مرة ثلاثة، مش مهم. المهم أنا يقول سير عربي، سير هوب، سير زي اللي يقول مجنون أفندي ليلى. يا له من طموح غريب، من يدري لعل حبك للغة يدفعك فتقرض الشعر. في شعراء كبار مش ذوي أصول عربية، أمير الشعراء ذاته أحمد بيك شوقي أمه مش عربية، أبو النواس بجلالة قدره أصوله مش عربية، بس دول تربوا في تربة شعرية صالحة. يعني تربة شعرية صالحة، يعني أنا مش مهم يقول سر كتير، يعني أنا بس أنا عايز أقول بسيط، مهم يكون أنا قاله، أنا مو دفني. إحنا جينا هنا وسط النيل حتى أهيئ لك جوا يليق بالشعر. أنا أحب النيل جدا مو دفني، النيل دي أكبر من تيمز في إنجلترا. عشان تكتب شعر لازم تلم بعلم العروض، وهو علم ميزان الشعر أو موسيقى الشعر. أنا هنا في موسيقى، أنا يهب موسيقى جدا. الفضل في ظهور علم العروض كما لا تعلم يا خواجة يعود للخليل بن أحمد، وهو أحد أئمة اللغة في القرن الثاني الهجري. أمل إيه ابن أحمد عشان أنا يعمل زيه ويكتب شعرين؟ استنبط علم العروض وأخرجه للوجود. يعني ايه استنفت؟ يعني ايه مدفني؟ اسمع يا خواجه، انت طالب حاجه مخصوص للاسف، لو عاوز شعر جاهز موجود. لا حبيبي، انا مش عاوز جاهز، انا عاوز انا يقول شعر. للشعر اوزان وبحور مختلفه، ويجب ان تعلم مجزوءه ومشطوره ومنهوكه. مدفني انا مش فاهم انت يقول ايه. لا تسال القوم مالي وما حسبي، وسائل القوم ما حزمي وما خلقي. قطعها يا خواجة. يعني ايه قطعها دي؟ قطع الابيات. كيف انا قطعها حبيبي يعني؟ اذا تفرج علي انا وانا اقطعها. لا تسال القوم ما مالي وما مستفعل فاعل مستفعل مستفعل فاعل مستفعل. يعني ايه دي؟ تقطيع ايقاع للبيت. انا مش عاوز يقطع يا حبيبي، انا عاوز يقول شعر، انا مش عاوز يسقف ويرقص. الصحراء موطن الالهام يا خواجه. طيب مو ده فني، بس انا عاوز يقول انت دوخ. انا مو ده فني، ما هو مش بالساهل. ما كانش امرؤ القيس اتشحور، ولا المتربي قتل، ولا ابو النواس ذاق ما ذاق. ذاك ايه يا ابو النواس؟ ابو النواس؟ ابو النواس كان يشرب شراب اهل الجنه اي الخمر، وينام خلف الناس اي الغلمان. كان في بلاء عظيم لكن كتب الشعر. حبيبي انا عاوز يقول شعر على طول كده، على طول. انت كده عايز ساحر مش سيد فهم موده. اللغة سر من أسرار الله، والشعر سحر ومشاعر ومواجد. حبيبي أنا عاوز بسيط يعني أنا عاوز يقول حبيبي جميل، حبيبي حلو، بس كلام فيه وزن، فيه قفية يا خواجة، قلنا قفية. زي ما قال المنخل اليشكري، ولقد دخلت على الفتاة الخضر في اليوم المطير، الكاعب الحسناء ترفل في الدمقس وفي الحرير، فدفعتها فتدافعت مشي القطاط إلى الغدير، وأحبها وتحبني ويحب ناقتها بعيري. حلو بس
يعني ايه؟ الخدر الخيمة يا خواجة، والكاعب من برز نهدها، وترفل أي تجر ذيلها، والدماقص نوع من أنواع الحرير. وده فندي أنا خلاص، أنا كره سهل. ليه كده؟ ليه يا خواجة؟ ده سهل سهل، قول معايا قول معايا. ولقد دخلته، ولقد دخلته على الفتاة الخدري، على الفتاة الخدري في اليوم المطير، الكاعب الحسناء ترفل في الدمقس وفي الحرير، فدفعتها فتدافعت مشي القطاة إلى الغدير، وأحبها وتحبني ويحب ناقتها بعير. سهل يا خواجة، سهل جدا سهل. أيها بيبي سهل سهل. أنا زهج يا فندي، أنا زهج. وبعدين يا خواجة، فهو أنت لازم تعرف أي بحر من بحور الشعر تريد العوم فيه، ودون 16 بحر، 15 حطهم الخليل ابن أحمد، و16 حطوا الأخفش تلميذه. الأخفش؟ اخرس. حاضر. الطويل والمديد والبسيط والهادي. خلاص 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 من أنا فهم. فهمت إيه خلاص؟ أنا فهم، أنا مش راح يقدر يقول شعر. أنا خواجة، أنا مش راح يقدر يقول شعر. أنا خواجة، أنا مش راح يقدر يقول شعر. خواجة؟ خواجة؟ مش راح يقدر يقول شعر. يوميها افتكرت ان الحكايه عادي، وان الخواجه مش زعلان ولا حاجه، لكن بعد ما مشي السيد افندي لقيت الخواجه زعلان قوي قوي قوي. سيبني كمان، سيبني نلوك حبيبي، سيبني. كان نفسه فعلا يتعلم شعر. مالك زعلان ليه؟ عاوز اقول شعر ومش هعرف. تقول شعر؟ طوالي كده؟ نفسي أقول شعر لحبيبي. قول شعر، قول. صعب جدا، أنا مش أعرف. منو قال ليك؟ غمض عينيك وقول. أقول قول يا عبد القادر، إني أحبك زينب حب الحبيب لروحي، وبدون حبك زينب فقد المحب لروحي. إني أحبك زينب حب الحبيب لروحي، وبدون حبك زينب فقد المحب لروحي. مولى أفندي، مولى أفندي، مولى أفندي، أنا قال، أنا قال خلاص. قلت إيه يا خواجة؟ أنا قال شعر، إني أحبك زينب حب الحبيب لروحي، وبدون حبك زينب فقد المحب لروحي. إني أحبك زينب حب الحبيب لروحه، وبدون حبك زينب فقد المحب لروحه. مش ممكن، دي حاجة ما يصدقهاش حاجة. وزن وقاف يا خواجة. ودي جبتها منين دي؟ كده كده ابو الفندي. مش معنى زينب؟ عشان انا دي اسمي يحبه يعني. خواجه كمان حبيبي. اني احبك زينب حب الحبيب لروحه، وبدون حبك زينب فقد المحب لروحه. الله ينور عليك. لا حول ولا قوه الا بالله. يا ابوي قول للبت كلام مفيد بدل الخيالات والدروشه اللي انت معيشها فيها دي. خلينا احنا في خيالنا، وخليك انت في الواقع الجديد بتاعك. انت تروح الجامعه كده؟ لكل مقام مقال. انا عندي خطبه في جامع كبير. طب يا عم الخطيب، يا ترى الخطب دي هتبان في التقدير اخر السنه ان شاء الله؟ تقدير الناس لولدك يفوق الحد. كمل يا ابوي، كمل وسيبك مني. يا ابوي كتر الخيالات على البنات غلط. مالكش صالح انت،
خيال رزق من الله لا يرزق به إلا المحظوظين. خلاص هسيبكم أنا في بلاد العجايب دي وأمشي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كمل. الدرويش عبد السلام ده كان عجيب فعلنا زينب. إزاي؟ ما كانش ليه مواعيد وكان يظهر للخواجة فجأة كده. قوم يا خواجة وكلني، قوم يا خواجة وكلني، قوم يا خواجة وكلني. في يا شيخ عبد السلام؟ وكلني وكلني. تعال تفضل يا حبيبي تفضل. انت هبي اكل ايه يا شيخ عبد السلام؟ واكلي معايا بيض مطقش، بيض مطقش. تعال يا حبيبي تعال. شفت حبيبك ولا لسه؟ لسه شيخ عبد السلام لسه. خيبان خواجه خيبان. غرق سمنه غرق سمنه غرق سمنه غرق سمنه. ازاي انا اشوف حبيبي شيخ عبد السلام؟ الاول تسكر حب وتدوب وتبتدي تجل في ادبك وتصرخ وتشتم وانت سكران وتجرس الدنيا لحد ما هو يعرف ويجيلك، واول ما يجيلك تشوف وتنزل عليك المصاي، يا تستحمل يا تبقى كذاب كذاب كذاب. تحجيني؟ تعال. من اللي هيسهر مع عمته لحد الفجر؟ أنا. واللي ينام؟ واللي ينام؟ اللي ينام القطعة تاكل ودنه. اتفقنا؟ اتفقنا. صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. كان يا مكان في قديم الزمان. واكلك حلو يا خواج، ربنا يدوق عينك رؤية حبيبك. تصبح على خير على خير على خير. مع السلامة. مع السلامة. ربنا يدوق عينك رؤية حبيبك. يا ربي يدوق عينك رؤية حبيبك. يا نادي يا نادي يا نادي يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. يا رب انت حبيبي، انا يهب زينب وهو وحشني جدا، انا عاوز اشوفه. يا رب يا رب يشوف زينب زينب. يا رب يا رب زيك يا خواش. أنا كويس زينب، أنا كويس جدا عشان أنا سافك. أنا مبسوط. شفت من جيل مين يا خواجه ومن سأل على مين؟ أنا راح كثير عشان يشوفك زينب. أنا مسافك. أنا يعمل إيه؟ سمحتك يا خواش. اتفضل تعال زينب. لا ما ينفعش عيب. أنا يخرج جدا. خليه في مطرح. حاضر. المهم قول لي يا خواج، أنت زين؟ رايق؟ أنا زين، أنا رايق زينب. أصلي من ليلة المداح وأنا عاوزة أطمن عليك يعني، وكده زي ما تقول
عاوز اشوفك قوي واسمع حديثك المتلخبط ده وارتبهولك. انا كمان عاوز اشوفك قوي واسمع حديثك. كذاب يا خواجه. ليه زينب؟ عشان اللي عايز حد يدور عليه يشوف هو فين ويروح له زي ما انا عملت. انت كيف زينب قدر؟ انت ايه زي؟ انت مش خايف من عبد الزهر؟ ما فكرتش يا خواجه. لو فكرت ما كنتش جيت. كل اللي فكرت فيه ان عاوز اشوفك وبس، وجيت وشفتك. انا احبك زينب. هو بالكلام يا خواجه الكلام سهل. امال بايه حب زينب؟ الحب ما عرفش، لكن اللي اعرفه اني جيت اشوف تقدر تحقق طلباتي ولا لا. ايه طلبات زينب؟ هتقدر؟ اقدر زينب. طيب بص، عصفور هيتكلم من مصر، وفستان خد فضه وخد ذهب وميه من زمزم. عصفور هيتكلم من مصر، فستان خد فضه خد ذهب وميه من زمزم. اشوفك بعافيه يا خواجه. زينب، انا عاوز اعرف انا يهلم دلوقت ولا انا سايف انت حقيقي؟ انا مش عارف زينب. خد عرادين. مش هتحب العرادين؟ السلام عليكم. زينب، انا قال شعر عشانك. شعر؟ كيف؟ انا اتعلم وبهور وقال. قلت ايه يا خواجه؟ قال اني احبك زينب حب الحبيب لروحي، وبدون حبك زينب فقد المحب لروحه. انا؟ ايوه انت زينب. تنساش طلبي يا خواجه. السلام عليكم. زينب، انت يعني كيف يعني انت جيت هنا؟ قلقت منامي، سمعك طول الليل بتقول زينب زينب. جيت. السلام عليكم. السلام عليكم.